السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن نبينا محمدا
صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الوافي عهده الصادق وعده ذو الأخلاق الظاهرة ذو الأخلاق الحميدة الطاهرة المؤيد بالمعجزات الظاهرة والبراهين الباهرة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين، لقد من الله تعالى علينا أن بعث علينا محمدًا صلى الله عليه وسلم أفضل الرسل، وحبانا أن جعلنا من أفضل الأمم. ولقد جعل الله لكل نبي من الأنبياء من المعجزات ما يؤيده ويبين صدقه. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث عند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما من الأنبياء من نبي إلا قد أعطيه من الآيات ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتي إلي وحي من وحي الله تعالى أوحاه الله تعالى إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. عباد الله، ومن تتبع القرآن الكريم وجده مليئا بذكر المعجزات التي أيد الله بها أنبياءه ورسله على أقوامهم. والمعجزة أمر خارق للعادة مقرون بالتحدي يجريه الله تعالى على أيدي أنبيائه ورسله، وهي لا تكون إلا للأنبياء والرسل، فإن حصلت لغيرهم من الصالحين أهل الصلاح والصدق والصلاح فهي كرامة. أيها المؤمنون عباد الله، ومن عقيدتنا الإيمان بكرامات الأولياء، فإن حصل الأمر الخارق للعادة من السحر والمشعوذين، من السحرة والمشعوذين والدجالين وغير الصالحين من الناس، فهذا سحر وشعوذة ودجل من عمل الشيطان فاجتنبوه. وغالبا يا عباد الله أنها تكون فيما يظهر للناس. أيها المؤمنون عباد الله، لقد أجرى الله تعالى على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزات عديدات لتكون دليلا على صدق رسالته ورسالته إلى قيام الساعة. ولذا يا عباد الله أحببت أن أذكر نفسي وإخواني وأخواتي الكرام ببعض هذه المعجزات، وهي كثيرة جدا لا تحصى يا عباد الله. فإن في المعجزة
مما يزيد على العبد من اليقين والإيمان. وكثير من معجزاته صلى الله عليه وسلم ثابتة في القرآن الكريم وفي كتب الأحاديث الصحيحة بالأسانيد الصحيحة، ونقلها إلينا الرواة الثقات العدول. ومن أعظم معجزاته صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم الذي تحدى به جميع الخلق بأن يأتوا بسورة من مثله، فضلا أن يأتوا بمثله، وإن اجتمع بعضهم إلى بعض وتعاونوا وكانوا متظاهرين متعاونين. وذلك أنه كلام الله، وذلك أنه كلام رب العالمين المعجز في لفظه وفي عبارته وما دل عليه. عباد الله، ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم الإسراء والمعراج به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وما جرى فيهما من العجائب وفرض الصلوات الخمس. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ومن معجزته صلى الله عليه وسلم حنين الجذع الذي كان يخطب عليه صلى الله عليه وسلم حزنا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد كان يا عباد الله في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم جذع يستند إليه ويخطب عليه، فلما صنع له منبر على 3 درجات حن الجذع، ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الجمعة المقبلة تجاوز ذلك الجذع، فحن الجذع لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصحابة الكرام سمعوا لذاك الجذع صوتا كصوت الحنين الطفل أو الصبي. أيها المسلمون عباد الله، وذلك الجذع كان يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحن شوقا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما حن ذاك الجذع رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من منبره الجديد إلى ذلك الجذع فضمه واحتضنه، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو لم أحتضنه لحن إلى يوم القيامة. فلما ضمه رسول الله صلى الله عليه وسلم سكن وسكت، وذاك شوقا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا يا عباد الله، وكان الحسن البصري إذا حدث بهذا الحديث بكى ثم قال: يا عباد الله الخشبة، يا عباد الله الخشبة تحن إلى رسول الله شوقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فأنتم يا عباد الله أحق بأن تشتاقوا إلى لقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الجذع شيء من الجمادات. أما أنتم يا عباد الله عقلاء، رسول الله بعث إليكم، فلماذا لا تشتاقون؟ رحم الله الإمام الحسن البصري، كان يبكي بهذا الحديث ويشتد بكاؤه رحمه الله تعالى.
أيها المسلمون عباد الله، ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم نبع الماء أو تفجر الماء من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمشاهدة في عدة مواطن عظيمة حضرها الجم الغفير من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد صح ذلك عن قتادة عن أنس ابن مالك رضي الله عنهما قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بإناء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على الإناء فجعل الماء ينبع من أصابعه الشريفة، فتوضأ القوم. قال الراوي: فرأيت الماء ينبع من تحت أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي النهاية فتوضأ القوم حتى توضأوا عن آخرهم. قال قتادة: قلت لأنس بن مالك رضي الله عنه: قال: كم كنتم؟ قال: 300. أو قال: فرأيت من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبع الماء، فتوضأ القوم، والقوم في ذلك اليوم كان زهاء 300. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده على ما أنعم به علينا وأسداه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، ومن معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم إقبال الشجرة إليه. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أقبل أعرابي، فلما دنا الأعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين تريد؟ قال: إلى أهلي. قال: فهل لك من خير؟ قال: فما هو؟ قال: فهل لك من خير؟ قال: فما هو؟ قال: تشهد أن لا إله إلا الله وتشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: ومن يشهد على ما تقول؟ قال الأعرابي: فمن يشهد لك على ما تقوله؟ قال: هذه الشجرة. فدعاها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي بشاطئ الوادي، فأقبلت الشجرة تخد الأرض خدًا حتى قامت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم وعد ذاك الأعرابي بأن تشهد الشجرة. فلما دنت الشجرة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستشهدها رسول الله
صلى الله عليه وسلم ثلاثا فشهدت ثلاثا أنه كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذاك الأعرابي أنه كان في خير. آمن الأعرابي فرجع إلى قومه، ثم قال الأعرابي: إن اتبعوني أتيتك بهم. فلما رجع إلى قومه قال: وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتي بقومه إن آمنوا، إن اتبعوني أتيتك بهم وإلا رجعت فكنت معك. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرح بذلك. أيها المسلمون عباد الله، ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى زواله الأرض، زوال نبيه الأرض مشارقها ومغاربها ضمها إلى بعضها، فرآها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله زوالي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي الأرض. ألا وصلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة عليه عموما، حيث قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد المبارك ولمن عبد الله فيه ولجيرانه من المسلمين يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون.